ترى مو أهم شي بالدنيا الفلوس، بس مع الأسف أكثر الناس صار تفكيرهم مادي وراحت الأخلاق، وحتى الصديق صار ينطي صديقه. ملاحظة: هذا الفيلم البسيط واقع وحقيقي. هلا هلا هلا، شلونك؟ يا هلا حبيبي، شلون صحتك؟ شلونكم؟ هلا هلا. فرح والله طالعين. لا طالع، ما طالعين، هنا راح نقعد هنا شوي وراح. يعني تحترمون المنطقة؟ لا عندنا شغله شوي كسب بالبيت عندي. تجي؟ وانا لا يجي قايد يعني لا، اطلع ما شوي يجي. مشاكل بالبيت هو. لا لا شوي طالعين اطلع ناخذك. اشتم هوا يعني زين. اوكي ما اذا انا طبعا اقعد نحاكيك نخابرك شوف شلون. ايه بس ما شيء خلينا نروح بعدين نروح. يعني ما إن شاء الله. تطلعون تفترون هنا؟ لا لا. لا. براحتك، يلا خذ راحتك. يلا باي باي. ما ما تشوف بيتهم كله وسخ الولي. لا عوفه. لا صديقنا ما يصير والله. والله ضوجي صار وانا اروح مشاكل بالبيت، لا مرتاح لا استغفر الله. الله ضوجي. عود توما يلا تاخرنا والله. ها سجاد. هلا حبيبي. شلونك؟ حبيبي سلمت عليك هنا. شلونك؟ حتطلعون؟ ايه يعني. توما هذا ها شلونك تفضل. شلون بدلت راح نطلع. حتطلعون؟ ايه. تو قلت ما نطلع. يعني ضايج يعني ممكن اطلع وياكم؟ ايه عادي اذا صدق يلا. يلا هسه بسرعة. عسل بدل تعال. ابدل وجهي بس البس قميص وهاي وجهي يلا. لا حبيبي. ها؟ ها شو طالعين؟ ها؟ انتظرنا ساعة بدلت؟ هي هاي بدلت بس هاي يعني لني هي نفس الملابس يعني انا ما عندي غير ذني الملابس. حبيبي طالعة وصخام شلون؟ تعال خلي جهودك. لا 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 يا شلون لا لا. لك يلا اذا ما تريدون اطلع وياكم عادي قول شو احسك يعني ما تريد اطلع وياكم. ليش صدقني ما اريدك تطلع ويانا؟ فقير وما عندك فلوس لا شيء وهدومك وسخة، ما نريد تطلع ويانا. لا سوما شنو السالفة؟ اي هاي صدق غير احنا لا صدق عمار. والله. لا سوما لا شنو لا السالفة؟ لا حبيبي. اسف اسف. لا لا إيه باي. هاي الحقيقة. سوما شنو السالفة؟ خذ راحتك. بيك. خليه يروح خليه يروح. خذ راحتك خذ راحتك. لا لا والله اسف يعني خاف في مال. اما انا اسف واعتذر خفيت عصبي اعذرني. لا لا عادي. حتى طلع بعد ما نطلع. بعدين ما انا ما كنت اعرف انه يعني هيك الناس تفكيرها مادي وانه عندها اهم شيء الفلوس. احنا حالتنا كانت زينة يعني قبل لا يستشهد ابوي. كان عندنا بيت وكان عندنا فلوس وشغل. مات ابوي بيت بعناه وفلوسه راحت. اخواني اثنيناتهم خطفوهم. الله يعوضك ان شاء الله احنا من بعنا البيت وطينا فلوس الفدية وطلعت يقتلوهم اثنيناتهم. وما بقى عندنا شيء بهاي الدنيا. امي مريضة، اخوتي اثنين صغار، حتى اكل ما عندنا نشتري، شغل ما اشتغل قاعد. حبيت انه يصير عندي اصدقاء هيك احسبهم اخوة اطلع وياهم يطلعون وياي، بس ما كنت افكر انه يعني هسه الناس قامت تفكر اهم شيء فلوس وعندها فلوس. انا كنت اعتبركم اكثر من اصدقاء والله اخوة وازيد. واحنا اخوتك مو اصدقائك عمور ابوك حبيبي. يلا خذ راحتك. لا تعوف ولا تعوف صاحبك بالشدة، لا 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 تعوف لا تعوف لا تعوف حزام ظهرك هذا اللي يصير، لا لا تعوف. احسب حساب البعيد، احسب حساب البعيد. هذا خيك، هذا خيك، يعني حزام ظهرك للمني. والله.